السلام عليكم الاخوان، ها هي الزويته ديالنا البلدية ان شاء الله. انا نوريكم تبارك الله هذا البرميل هذايا كامل بلدي حر خيرات تبارك الله، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هذه هي الزويته ديالنا البلدية، البلدية ديال مدينة وزان. خير تبارك الله، تبارك الله ما شاء الله، الحمد لله على خير بلادنا. هذا العام الزيتون تبارك الله ما شاء الله خاسر بزاف، الله يبارك ويزيد في هذا الشيء. شوف ال couleur ديالو كي داير تبارك الله، الحمد لله على كل حال. اللي بغى شي حاجة مرحبا، بلديه حره من مدينة وزان ديال الجبال، ديال الشجر اللي عندهم 400 300 عام، شجرة دواء ومنفعه، ماشي غير ماكله، دواء ومنفعه. اللي حاب شي حاجة مرحبا بالجميع. هذا كيحمقني هذا المنظر، كيعجبني تبارك الله، كيعجبني نشوف الزيت بحال هكذايا، خيرات خيرات تبارك الله، الحمد لله على كل حال.